السلام عليكم الاخوان، الخوت، الاخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد على هاد الطبيلات ديال اصحاب المقاهي. كانوا قدامات وكانوا شي وحدينات فيتي مصبوغين، ودابا غادي نرجعوهم بحله جديدة وصباغه جديدة. من بعد ما قشرنا شي طبلات، دابا غنديروا ليهم ال mastic لشي بلايص دوك الجناب مع كيطيحوا الطبلات، كاين اللي كيقيسهم كيطيحوا على الجناب ديالهم. غادي نضربوهم بال mastic ان شاء الله، ونعمروا اللي غادي يتعمر ونقادوهم ان شاء الله، وغادي تشوفوا الشكل النهائي. بقاو معنا ما تشوفين ان شاء الله، غادي تشوفوا واحد الشكل نهائي زوين رخاميين ان شاء الله تبارك الله، طلعوا غزال. هذا ال mastic هذا هو داك السونطوفير ديال الطوموبيلات، كيجي زوين قاصح وراه مجرب. ها هو كما كتشوفوه كيشد مزيان. هنا عمرنا شي بلايص كانوا فيهم الخدش، عمرناهم حتى هما، ودابا غادي نحكو البلايص باش يتقادوا مع الطبلة مزيان. عطيناهم الحكان. خدمة نقية الخوت. هنا خدمناهم الخوت بالبونصوز كاملين مع الطبلات. اصلا هما الصباغه ديال الشركة، يعني خاصك تعطيهم شوية الحكان، وماشي ما غاديش تحيد ديك الصباغه ديال الشركة. علاش؟ لحقاش هو اصلا غير فيهم داك العود كيتفرتت، الا بقيتي تتحك حتى وصلتي لذاك العود غادي يتفرتت، ما غاديش يبقى شادين. هنا ضربنا ليهم التحت ديالهم بال mat essence demi-brillant باش ما يجيوش يبريو. وهنا غادي نخلطوا ان شاء الله، غادي تشوفوا معنا التخليطه ديال هاد ال laqué اللي غادي نضرب في ال couche الاولى. غادي نشدو كيلو ديال laqué كافينا، غادي نشدو كيلو ديال laqué، غادي نديرو l'essence نخدموهم بال white spirit، وباش يعطيونا داك ال brillant مزيان ويجي داك اللمعان زوين، غادي ديما تزيد 704 brillant vernis لامع 704، كنزيدو حتى هو باش يعاون في داك ال brillant ديال laqué. وصحيح 704 الخوت راه صحيح وزوين. هنا غنزيد واحد شوية la teinte، وهاد التخليطه هادي عقلوا عليها باش في ال couche الثانية اللي غادي نراماجي بها غادي نقول لكم كيفاش غادي نشد هاد التخليطه، وغادي نزيد نفونسيها ونخدم بها ال couche الثانية، باش حقاش غادي نخدم deux couches ديال laqué. ال couche الاولى هانتوما غتشوفوا كيفاش غنخدمها، وال couche الثانية غادي نوري لكم كيفاش غادي نخدمها حتى هي. غادي نبقى نزيد غير بشوية حتى نجهز ال produit ديالي باكمله، ما يكونش قاصح بزاف وما يكونش جاري بزاف ثاني، يكون moyen. هنا غادي نضربهم بال rouleau. ال rouleau اللي غادي نضربهم ماشي داك ال rouleau اللي يكون مشعر بزاف، حاول تضربهم بال rouleau داك الملس اللي ما فيهش الزغب بزاف، وما يكونش الخوت يلاه جديد وغادي تجيبوه تخدم به وياكم، يعني راه غيطلق لك الزغب. خاصو يكون خدام به فمثلا في شي حاجة، ضرب به اي حاجة تكون قديمة ولا، المهم خاصك تخدم به، ضروري تخدم به في شي مثلا شي ماريو اللور ديالو ولا شي حاجة، حتى يطلق داك الزغب ديالو كامل يحيد، باش ما يطلقش لك الزغب هنا في الطبالي ولا اي حاجة بغات تضربها باش ما يطلقش فيها الزغب. وهذا ال rouleau ديال البونجا تا هو كنليسي بيه باش يجيو brillants، باش يجيو ما فيهمش داك بحال مضروبين بال pistolet. انا مبغيتش نضربهم بال pistolet عندي، ولكن مبغيتش نضربهم بال pistolet، خدمتهم غير خدمة نقية بال rouleau، بالرولوات بجوج، هذا ديال الاسفنجه وديال الخيط. ها انتم شوفوا كيفاش طلعوا راهم زوينين. هذه ال couche الاولى. بالنسبة لل couche الثانية شتي ها هي فونسيا، كنشد ديك الكتانه وكنشد داك ال laqué اللي شاط ليا، وكنزيد عليه la teinte، كنزيد عليه la teinte كحلة، وكنفونسيه على اللون اللي درت الاول، كنفونسيه وكندوز غير بالكتانه. شتي هاد الطبلات هادو راه دوزت غير بالكتانه، جوج كتانات، وحده كنديرها في l'essence، هادي دابا اللي كنخبط بها راه كنديرها غير في l'essence بوحدو في قرعه، وقرعه اخرى فيها ال laqué. زايد فيه la teinte اللي خدمت بها الاولى. كندوز بالبونجا، كندوز عفوا كندوز بالبونجا ولا كتانه، وكنخبط بكتانه اخرى اللي هي فيها l'essence، وكنعصر الكتانه وكنبدا نخبط. ملي كتبقى تضرب ضربات كيعطيك هذا الموج هذا. من بعد ملي ما نشفو دابا عاود حكيتهم بال zéro ميت، تندير كتانه فازقه بالماء ضروري باش ما يتشردش ليا، وكنحك باش يجيو مبريون، باش يعطيني داك يحيد داك الحبوب الصغيور. ودابا انا غادي نضربهم نعاودهم بال 704 وغادي تشوفوا الشكل النهائي. يا سلام كيفاش طلعوا، راهم طلعوا واعرين تبارك الله. انا بالنسبة راهم عجبوني، يعني خدمتي انا مادام انا ارتحيت في خدمتي راه الحمد لله غادي تكون مزيانه. يعني انا راضي على الخدمة اللي خدمتها وعجبوني بزاف. وملي مشاو في القهوة وتحطوا في القهوة والناس عجبوهم تبارك الله. انتم كتشوفوا، شوف اللمعان تبارك الله، شوف كيفاش طلعوا، راه يا سلام. هما راه كيبغيو شوية الوقت وشوية الخاطر. وكنشكركم بزاف الاخوان اللي شاف هذا الفيديو واللي تبعوه حتى الاخر. ما تنساوش ديروا لي متابعه و j'aime وشي commentaire زوين للتشجيع فقط. وكنشكركم بزاف. ها انتم كما كتشوفوا راهم طالعوا زوينين، وهما الناس راهم مهلين فينا تبارك الله ما شاء الله. الله يعاونكم.